السلام عليكم. هذا سوق بلدي، marché municipal، يقع في مدينة ميلا. رائع، تصميم رائع، ديكور رائع، وإن شاء الله la qualité ça va primer sur la quantité. فهمتونا بأنه لازم ولا بد في التصاميم، في الإنشاءات، في الإنجازات، في الأشغال، في كل ما هو العملية الإبداعية، التعميرية، التطويرية، لازم نديرو ثورة، une révolution de l'esthétique، نديرو ثورة نتاع الجمالية، لأن المحيط محيط يؤثر على نفسية الإنسان. لا بد على الإنسان الجزائري أن يرتاح في محيطه، ولا بد على المسؤولين أن يعوا هذه الضرورة الملحة. إن شاء الله يكون فيها خير، والسلام عليكم.